السلام عليكم. أهلا بكم في درس جديد من دورة تعلم الجي اس من البداية للاحتراف على قناة جي اس زون. موضوعنا النهاردة هيكون على مصادر البيانات في الجي اس. طبعا زي ما احنا عارفين إن أي بحث أو دراسة بيمر بعدة مراحل، وأول مرحلة هي عملية جمع البيانات. طيب منين أجيب البيانات ديت؟ أو إزاي أحصل عليها؟ تتعدد مصادر البيانات في الجي اس، فممكن تكون خرائط ومخططات قديمة، أو سجلات وتقارير وجداول إحصائية، أو المقابلات واستمارات الاستبيانات، أو الدراسة الميدانية، بيانات مساحية، بيانات الاستشعار عن بعد، والصور الجوية. فمصادر البيانات متعددة في الجايس. طيب لو جينا لبيانات الاستشعار عن بعد، إيه هو الاستشعار عن بعد أصلا؟ ببساطة الاستشعار عن بعد هو إن أنا أجمع تفاصيل سطح الأرض دون ملامسة مباشرة للظاهرة. فالأقمار الصناعية بتقوم بالتقاط صور لسطح الأرض. أستطيع من خلال الصور أو المرئيات ديت إن أنا أعمل تصنيف لها وأحللها، ومن ثم أقدر أستخرج منها بيانات أقدر أستخدمها في الجي اس وتكون أساس في الدراسة بتاعتي. طيب أجيب المرئيات دي منين أو كيف أحصل عليها؟ هناك مواقع عديدة أقدر أحصل منها على هذه المرئيات بتواريخ قديمة وحديثة كمان للمنطقة اللي أنا عايز أدرسها، زي موقع هيئة المساحة الجيولوجية الأمريكي USGS، وموقع وكالة الفضاء الأوروبية كوبرنيكوس. المواقع ديت بتوفر لي مرئيات لسطح الأرض بتصل دقتها ل10 متر وبصورة مجانية كمان. وأشهر الأقمار الصناعية القمر الأمريكي لاندسات، والقمر الأوروبي سنتينل، والقمر الفرنسي سبوت. أقدر كمان أحصل على بيانات في الجي اس من خلال المساحة التصويرية، ودي بتكون إما عن طريق الطائرات التقليدية أو عن طريق الطائرات بدون طيار المستخدمة في الوقت الحالي اللي هي الدرونز، وبينتج من خلالها الصور الجوية. بتختلف الصور الجوية عن المرئيات الفضائية، فالمرئية بتكون من على ارتفاع شاهق يصل إلى 750 كيلومتر تقريبا، أما الصور الجوية التي تنتجها الطائرات بتكون على مسافات قريبة من سطح الأرض، وعشان كده بتكون دقتها عالية. والاتنين أقدر من خلالهم أحصل على بيانات عن سطح الأرض من على بعد، وكذلك أقدر أعمل عمليات تصنيف وتحليل للصور ديت واستخرج منها البيانات ديت أقدر أستخدمها في الجي وتكون أساس للدراسة عندي. أيضا يمكن الحصول على البيانات في الجي اس من نماذج الارتفاعات الرقمية الديجيتال إليفيجن موديل، ودي بتكون في صورة راستر، وأقدر من خلالها استخراج مناسيب سطح الأرض والانحدار والشبكات المائية وغيرها من تضاريس سطح الأرض. وفي مواقع كتير بتوفر لي نماذج ديم لسنوات متعددة وبصورة مجانية كمان، زي موقع USGS. أيضا من مصادر البيانات في الجي اس نظم الملاحة العالمية Global Navigation Satellite System، ودي بتكون نظم بقدر من خلالها أحدد المواقع على سطح الأرض عن طريق الأقمار الصناعية. وعلشان أقدر أحدد موقعي على سطح الأرض لازم يكون معايا جهاز استقبال أستقبل عليه الإشارة اللي جاية من الأقمار الصناعية، زي الصورة اللي قدامنا كده. فتلات أقمار صناعية يمكنهم تحديد موقعي بكل سهولة، والقمر الرابع بيحدد المنسوب بكل سهولة. طيب هل هما نظام واحد؟ لأ، دول أكتر من نظام. أشهر 3 أنظمة للملاحة العالمية النظام الأمريكي GPS، وموجود بشكل مجاني في موبايلاتنا كلنا، أقدر من خلاله أحدد الموقع. والنظام الروسي جلوناس، والنظام الأوروبي جاليليو. لو كل نظام هيشتغل لوحده فهو نظام، أما لو نظامين أو أكتر هيشتغلوا مع بعض فبيسمى Global Navigation Satellite Systems أو نظم الملاحة العالمية. وممكن كمان أحصل على البيانات من خلال الرفع المساحي، وبيكون عن طريق أجهزة زي التوتال ستيشن والميزان وال3D سكانر، وممكن كمان عن طريق المساحة البحرية. الأجهزة ديت بتعمل رفع مساحي للأرض، وأقدر من خلالها أحصل على بيانات فيكتور في صورة X و Y Z. وممكن كمان تكون بيانات رقمية جاهزة زي الشيب فايل والجيو داتابيز، ودي بحصل عليها من هيئة المساحة أو عن طريق صديق، أو ممكن أنزلها من النت. عندي برضو واحد من أهم المصادر البيانات في الجي اس وهي الخرائط. رغم الصعوبة في تحويل البيانات بتاعة الخريطة ديت من الصورة الورقية إلى الصورة الرقمية، فالعملية ديت بتاخد وقت ومجهود كبير جدا. طيب في هنا عندي نوعين من الخرائط: الخرائط العامة، ودي مش بتختص بموضوع معين، زي كده الخرائط الطبوغرافية، فكلها خرائط عامة. والصورة اللي قدامنا دي هي خريطة طبوغرافية. النوع التاني هي الخرائط الموضوعية،
اللي بتتخصص في موضوع محدد زي الخرائط الكونتورية والخرائط الجيولوجية وخرائط النشاط الاقتصادي وغيرها. ولازم عشان أتعامل مع الخريطة في الجي أكون بعرف أقرأ الرموز المرسومة بيها وبتدل على إيه في المفتاح بتاع الخريطة. طيب أجيب الخرايط دي منين؟ هناك هيئة في كل دولة من دول العالم بتكون مختصة في إنتاج وبيع الخرائط ديت، زي هيئة المساحة المصرية وهيئة المساحة العسكرية، أو ممكن أعمل لها داونلود من مواقع كتير على النت. عندي برضو مصادر تانية للخرائط زي خرائط البيز ماب، فبرامج الجي اس بتضم بداخلها مجموعة كبيرة من خرائط البيز ماب اللي بتخدم مجالات متعددة. وعندي برضو صور جوجل ايرث أيضا بتكون مصدر من مصادر البيانات في الجي اس عندي. أيضا يمكن أن أحصل على البيانات بتاعتي من الهيئات والمؤسسات الحكومية زي الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء، وده مصدر مهم جدا للبيانات سواء المنشور منها أو الغير منشور. عندي كمان هيئة الأبنية التعليمية، ودي بقدر من خلالها أحصل على بيانات تخص المدارس والمؤسسات التعليمية. كمان ممكن أحصل على البيانات من هيئة الطرق. أيضا من مصادر البيانات في الجي اس بتكون عن طريق الدراسة الميدانية. على سبيل المثال لو أنا هشتغل على منطقة وما عنديش بيانات للمنطقة ديت، فبقدر أعمل استمارات استبيان وأنزل للموقع بنفسي أعمل لقاءات مع الناس وأجمع البيانات. وممكن كمان عن طريق الملاحظة، مثلا لو عايز أعرف نوعية الرصف في طريق معين وما عنديش داتا بالبيان دوت، أقدر أنزل المنطقة بتاعة الدراسة وألاحظ بنفسي. ممكن كمان أحصل على البيانات ميدانيا عن طريق القياس، مثلا لو عايز أعرف عرض الطريق أو عايز أعرف عدد الحارات. فالدراسة الميدانية أو العمل الميداني بيكون بطريقة مباشرة عن طريق احتكاك الباحث بميدان الدراسة. بس وبكده نكون وصلنا لنهاية درسنا، أشوفكم في الدرس اللي جاي.